السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuces et Déco. ان شاء الله تكونوا كامل بخير et en bonne santé. صحة فطوركم ولا صحة سحوركم، ça dépend الوقت اللي حتشوفوا فيه هاد la vidéo. اقراو مليح، شدوا في ربي وكل حاجة ان شاء الله تجيكم سهلة. جيتكم اليوم avec deux recettes، un pain و un deuxième plat. Bon, c'est un plat que la majorité des Algériens connaissent, mais كل واحد il le prépare à sa façon. Donc نوريلكم une façon de le préparer. Donc هذه هي la table تاعي، simple et rapide. درت كباب بالدجاج ودرت هذا الخبز، يجي بزاف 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 بنين. هو يتشبه للخبز التركي، mais le goût تاعو و la texture تاعو vraiment يجي هايل. راح نبداو ب le pain، bien sûr comme لازم يخمر. donc هنا عندي فنجان، انا درت فنجان صغيور، نتوما هذا تاع لاتاي، نتوما لحبيتو une grande quantité ديروا كاس. donc هنا درت فنجان تاع الزيت، انا درت زيت زيتون، فنجان تاع حليب وفنجان تاع الماء يكون سخون، نص مغرف تاع السكر، وإلا درتو كاس كبير تاع الحليب ولا comme mesure ديروا مغرف معمر. درت نص مغرف تاع السكر، نص مغرف تاع الخميره، راح ندير مغرف صغيور تاع الملح، ونسحق un œuf ملح، نسحق le blanc، un blanc d'œuf، le jaune نخليه pour la dorure، نسحقو الفرينة bien sûr مع شوية تاع la levure chimique. donc هنا درت زوج فناجل تاع فرينه، نخلطو ونزيدو. هنا ça m'a pris 5 je pense. Voilà، نخلطو العجينة تجيكم طرية. Donc هنا في l'étape هادية خلطو غير بالمغرف، خلوها تريح 10 دقائق ومن بعد اخدموها باليد واحد 2 3 minutes باش تجيكم العجينة خفيفة ومهويه. Donc le pain هذا اللي حبيتوه يجيكم خشين ومعمر بوسمو بالبابا ديروه خشين. انا درتو رقيق parce que حبيتو يجي جا croustillant من برا vu la quantité تاع الزيت وبزاف طري من الداخل. Donc هنا 5 ça m'a pris 5 تاع الفرينة، بعد نزيدو شوية قسمه نخدمو بها. هاي لك العجينة كاش تجي تلاصق، نغطوها ونخلوها تريح 10 دقائق pas plus. Entre-temps نوجد la garniture اللي حندير. انا قسمت الخبز هذا على زوج، نص درت له la dorure بالبيض ونص درت له هاد العفسة هادية. ديروا معدنوس، ديروا شوية fromage râpé وشوية توم يابس مرحي مع مغرف ولا زوج تاع زيت زيتون. Ça a donné un goût vraiment très très bon. Donc هنا après 10 minutes بدا يخمر الخبز تاعي. Donc شوفوا نخدمو هكذا كيما كنت كيما خدمت معاكم déjà الخفاف. Donc خبطوه هكذايا ودورو يتلم وحده، ça va former une boule. شوفوا زيدوا شوية فرينه الا حبيتو ولا زيت، تقدروا تستعملوا زيت الزيتون في هاد l'étape هادية. Donc voilà نزيدو نخلوها واحد un quart d'heure و je viens les façonner. Donc هنا après un quart d'heure العجينة تاعي خمرت، قسمتها على 6. Donc كيما قلت لكم الا حبيتو الخبزات تاعكم يجوا خشان ويجوا شوية كبار ديروهم على قسموا العجينة على 4. انا حبيتهم يجوا شوية صغار ورقاق، donc درت même pas 1 centimètre d'épaisseur. نحل كامل الخبيزات تاعي على ضربه ونحطهم في السنيوه باش ما يطلعليش وحده قبل الاخرى. Donc نحل هكذايا ومن بعد كي نجي نحطهم في السنيوه نعاود نسقمهم، نهبطهم شوية باش يجوا كامل كيف كيف. Voilà هنا نحطهم كامل كما قلت لكم، نسقمهم ونبدا نفاصوني بهاد la façon كيما le pain pide. درت لكم déjà le pain pide و تاع الفرomاج نديرو غير le contour. هادو ما تاع الفرomاج دوك ندور سنيوه، هادو نديرهم بال fromage. Donc الوسط هذاك ما ندير له والو. هادو لاح ندير لهم la dorure بالبيض. Donc البيض تاعي le jaune زدت له شوية حليب مع une pincée تاع النسكافيه. Donc voilà، شوفوا، ندير غير la bordure هادي، ندير لها كامل وندير لها زرارع هادوك تاع الخبز. Donc شوفوا كيفاش ندير، نثقبها شوية بصبعتيه وندير la garniture تاعي. Donc هنا تقدروا ديروا الثوم خضر، mais le goût تاعو يجي بزاف قوي par rapport la poudre d'ail. هنا درت جلجلان في les bordures هادوك، وهادي ندير لها الخليط هذاك تاع les graines spécial pain. Voilà، نخلوه يخمر واحد 10 15 minutes maximum parce que العجينة رقيقه وخفيفه. نخلو شوية من هذاك le fromage، نزيدوه كي يطيب الخبز تاعي ونحوه، parce que انا طاب لي شوية à l'avance. هاولي كي طاب يجي vraiment يشهي بزاف بزاف خفيف. Après كي يقرب الاذان، ال four تاعي كان شاعل، donc حطيت، رجعت زدت شوية فروماج. شوفوا كاش تكراتينا، زدت هذاك الفروماج اللي قعد لي من الفوق وقعد هكذاك دايب. هنا j'ai façonné les mini بطبوط اللي قعدوا لي ب la farce. راني درت لكم la vidéo في la recette plutôt في la vidéo précédente comme promis. Donc هذه هي la deuxième اللي قعدوا لي plutôt. Voilà، هام ليكم كيفاش جاو très très bons. Donc اليوم ما درتش البوراك. Donc voilà، هنا نجوزو نديرو الكباب. هنا je me suis rendu compte que خلاص لي الفلفل الكحل، donc رحيت شويه. هنا عندي شوية زبده، شوية زيت زيتون، راح نقلي champignons. هنا ما حش ندير الحميصه، راح ندير champignons parce que الحميصه كاين غير وحده من ولادي اللي تاكل، les deux autres ما ياكلوش، du coup ال champignons ياكلو. عندي حبه بصل moyenne مع زوج سنينات تاع الثوم. Donc هنا انا ندير الثوم، جوج سنينات تاع الثوم. اللي ما حبش يدير ما يديرش، mais pour moi les sauces blanches ça donne un très très bon goût. نرحيو bien البصل تاعنا le temps اللي le champignon هذاك يتقلى. Donc le champignon هذاك زدتلو شوية فلفل كحل. راح نسحقو كركمه، قرفه، فلفل كحل وملح و des morceaux تاع الدجاج bien sûr وبطاطا. Donc هنا شوفوا كيش تحمر لي le champignon تاعي. كي يتحمر هكذايا نزيدو نحمرو الدجاج معاه un moment، من بعد نديرو les épices، البصل، les épices، ونمرقو ونخلوه يطيب. هنا زدت البصل تاعي بعد ما تقلى لي شوية الدجاج. الا ما حبيتوش تحطوه في ال four، حمروه في هاد l'étape plus que ça. Donc انا puisque على بالي حنحطوه في ال four، je me suis pas trop cassé la tête. نديرو مغرف تاع كركم، شوية قرفه وشوية فلفل كحل وملح bien sûr، ونمرقو قيس كاس وشوية تاع الماء. ما تكثروش الماء parce que c'est enfin انا طيبته في la cocotte-minute. هذا هو l'avantage، c'est كي يطيب بالخف، en même temps ما تكونسوميوش بزاف الماء. Donc هكذاك وقعد لي الماء كيما راهو. Donc نحيت الدجاج هذاك، شوفوا الماء، la sauce تاعي رجعتها على النار pour la réduire un peu باش تنقص شوية la sauce تاعي. هنا عندي ثلاث حبات بطاطا كبار، قطعتهم هكذا شوية كبيرة ماشي كيما الفريت، ونقليها حتى تتحمر شويه، نحمروهم شويه، ما نخلوهمش مفيوضه. هنا عندي شوية معدنوس، عندي حبه بيض ونص حبه تاع jus de citron، عصير الليمون. نخلطهم مع la sauce هذيك qui a réduit، نفرغهم فوق البطاطا تاعي ونزيدو ال poulet ونحمروهم في ال four. Donc هاد l'étape هادية تقدروا ديروها في la cocotte برك ولا حمرتوا الدجاج تاعكم à l'avance، ومن بعد كي نحيه من ال four يتحمر واحد 5 دقائق، زدتلو شوية معدنوس. وشوفوا دوكا كيفاش جا. شوفوا هذاك الخبز يجي vraiment بزاف بزاف بنين، سيوه ما تندموا عليه، je suis certaine. وهاوليك الكباب تاعي تانيت جا vraiment très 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 bon. شوفوا la sauce هذيك بالعقده كيش تعقدت بالعقده هذيك مع champignons، ça change un peu et c'est un plat très très facile à faire. Donc شوفوا البطاطا كيش راهي واقفة شايده روحها. Voilà، والدجاج محمر bien sûr. نوريك le plat تاعي قبل ما نسقيه. Donc voilà، هادو les mini بطبوط version poulet، والحميس والفلفل المرقد في الثوم. هادو ما كامل درتهم لكم déjà الوصفات مع اللحم الحلو. ان شاء الله يعجبوكم les recettes تاع اليوم وتجربوهم وتخلوا لي vos avis في les commentaires. تهلاو بزاف في رواحتكم وصحة فطوركم، سلام. هذه بنتي elle insiste à vous faire un cœur، قالت لك ندير لهم un cœur باش la vidéo تاعك تجي شابه.